وحوي يا وحوي، جيت يا رمضان. كل سنة وانت طيب يا كبير. الحمد لله على السلامة. وحشتنا طيب. مصر نورت. منورة بأعلى. شغلنا النص المصري شوية. عيني. على فكرة في مصر أهل البلد كتبوا حكاويها مواويل. يغنوها على الربابة جيل بعد جيل في العتبة البابلو. ويلكم تو مزاريطة. جزيرة غاما. لا أنا عايش في اسكندرية هنا بقالي مدة. تحب أحكي لك الحكاية؟ دي قصة طويلة. الحكاية مفيش أحلى منها. من شرقها لغربها حكايات لا تنتهي. وانا اللي كنت بقول الحكايه هتخلص اتريها بتبدا على شاهد في اي بي رمضان معانا.